وسمعت النداء سمعت كلامكوا عني سمعت كلامكوا عني طلع الكلام خايب لا فيكوا راجل جدع حتى الجدع غايب في كلمة السكين على كتفي بتعايب في كلمة السكين على كتفي بتعايب ده انا خدت فيكم ألم وعملتكوا حبايب ناسين كمان أصلكوا وجرحتوا ناس منكوا ناسين كمان أصلكوا وجرحتوا ناس منكوا أصلنا بس انتعش ما بيكونش ولا صاحب عمل فيهم كل ده مهما تجي مش عارف دول جرحونا وبدلونا دول اقوى درامز في مصر يا جماعه. حرام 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 حرام. ممكن يقول لك ايه؟
احبكم تكرهوني وش جرى مني لا ذنب اتسوت ولا عيب جرت مني ولا ابو فتاح اقوى درامز في مصر. يا نور تعيشنا مني لا ذنب اتسوت ولا عيب جرت مني احبكم تكرهوا واكره تحبوني الصوم انا تفطروا افطر تصوم انتوا اعوم انا تفطسوا افطسوا وعليا تستكتروا لما الزمان وانتوا كذاب وبطال ومنافق يلي تقول اكل عسل على طول شيء مستحيل والشيء ماهوش معقول انا سألت الشجر والناس يا يوسف يا مرشد بيقولوا ايه قالوا ده معشرة الخسيس من بعد الاصيل ده شيء ماهوش معقول